هاي جايز، كيفكن؟ اليوم رح عملت هذا الفيديو كرمال انه ارجيكم السلايم كولكشن اللي عندي. هول وهول اثنين. عندي نوعين، 3 انواع. نوع ما بعرف شو بيسموه، يمكن بسموه كريسبي هيك شي. هيدا فلافي وهيدا جيكي، وهي ماني متأكدة منه، يعني ما بعرف كتير. ويلا نبلش. قبل ما بلش بدي اطلب منكم تعملوا سبسكرايب، لايك، كومنت، وما تنسوا تضغطوا على الجرس كمان كل ما نزل فيديو يوصلكم بسرعة وما تروحوا ولا فيديو انا بنزله. ويلا نبلش. رح نبلش بهاي الجيجلي. هي كانت اكبر بكتير، كانت لهون واكبر بعد، بس ضاعت، يمكن ما بعرف، يمكن كبيتها، بقي عندي هالشقفة ولو. اسمعوا، شوف، بسم الله. اوكي، ورح ارجيكم هلا الفلافي سلايم. واذا هيك صارت قاسية بتحطوا لها صابون. هلا باخر الفيديو رح احط لها صابون بتشوفوا انه كيف بتصير. هلا وصلنا لهون، عندي 12 منهم. رح ابلش بالاسود. اسمعوا صوت لايك، شكله حلو السوداء. اوكي، رح اروح على البيضة. هاي البيضة هي حلو صوتها. اسمعوا حلو شوي. هننتقل للخضرة. الخضرة اذا انتزعت ما بنصح، يعني بنصحكم تحطوا نقطة مي. اذا كترتوا بهروا الفلين اللي بقلبها وبتصير كتير صغيرة وبتبطل منيحة. تجويلكم دن. ننتقل للزرقاء. ننتقل للروز. سامعين؟ هلا انتوا بتقولوا لي اي اكتر وحده حبيتوا، اي اكتر لون، اي اكتر شو حدا لون.
ننتقل للموف. رح ننتقل لهاي. ننتقل لهاي. اجيكم الحمراء. بعد عنا لونين في هيدا واذا عجبكم هذا الفيديو بسوا لي لايك واكتبوا لي بالكومنت واكتبوا لي اي احلى سلايم حبيتوها واي افضل لون عندكم، اي احلى وحده طلعت صوت، اي احلى وحده مغطت هيك. باي.